هاي جايز، معكم لبنى، واليوم راح نحكي لكم كيف سافرت لعدة أماكن داخل الوطن وخارج الوطن بصفر دينار بلا ما نخلص حتى حاجة. شكون ما يبغيش التحويش، شكون ما يبغيش الفواياج، وسورتو إلا كان باطل ولا فولي فانداد ولا كاع نبغوا الفواياج. انا وحده من الناس ملي كنت صغيره نحلم نفواياجي، نحلم نركب في الطياره، بصح لايك على بالي بلي الشيء قليل والحاله صعيبه، وحنا دايرين في بالنا بلي باش تفواياجي لك دراهم بزاف وكلش، حتى في ولايات الوطن. بصح هذه من اكبر الكذبات اللي رانا مامنين بها، والدليل ذلك انه في سنه 2019 رحت لعده اماكن بالتصوير فقط، يعني بسبب اني فوتوغراف فقط، وما خلصت حتى دورو في هذاك الفواياج. So let's get started. باش تسافر كمصور gratuitement كاين 3 حوايج: يا تروح تصور واحد بعيد اللي ما يقدرش يجي لك هو، سما انت اللي تروح تصوره في هذيك البلاصه، هذيك البلاد ولا هذيك الولايه، يا تروح تطوع مع برامج تطوع مثلا كايساك، يا تروح مرافق لكاش واحد، مثلا واحد راه معك هنا ورايح لبلاصه معينه باغي يتصور فيها دي فوتو بروفيسيونيل ولا يدير دي فيديو بروفيسيونيل، اي يديك انت معاه باه تصوروا برك في هذاك المكان. هادو هما 3 صوالح اللي انا سافرت بهم غراتويتمون. كاين شحال من حاله دوك نهضروا عليهم. الحاله الاولى هي العرس، انك تصور عرس في مكان بعيد، باغينك انت بالذات وعلى بالهم اللي راك بعيد، سما راح يخلصوا لك الفواياج تاعك كامل باش جوست تجي تصور. اذا اول حاجه العرس. ثاني حاجه هي لي شوتينغ نورمال، معناتها تروح تصور كوليكسيون تاع لي فيتمون، ولا تصور برودوي، ولا تصور انسان عادي، هذاك الانسان راه بعيد عليك، ماهوش في ولايتك ولا في بلادك، وراه مستعد يدفع لك مصاريف الرحله كامله برك باش تجي تصوروا. ثالث حاجه وهي لي زيفينمون والمناسبات، يعني لي كونفيرونس ولا لي زيفينمون كامل كيكون في مكان بعيد كذلك وباغيين خدماتك انت ويعيطوا لك تجي تصور. نفتح قوسين برك، ماشي لازم هاد لي زيفينمون صوالح ماشي لازم كاع تكون تخلص عليهم، بيسك على هما عندهم دي فوتوغراف في هذيك البلاصه، يقدروا ما يجيبوكش انت، ما باه جابوك انت سما لقت زعما لو كنت جديد تقدر تستغنى على مثلا البايمون تاعك، قال ما تخلصونيش، خلصوا لي الرحله تاعي برك وانا نجي ثما نصور لكم غراتويتمون. هذه ننصح بها كي تكون زعما خارج البلاد ولا في بلاصه فريمون شابه اللي بالنسبه ليك تقدر تستغنى على البايمون وتروح برك يخلصوا لك لو فواياج تاعك. رابع حاجه وهي انك تروح مرافق لشخص ما مشهور، ولا تروح مع انفلونسر ولا مغني ولا ممثل ولا ما على باليش، يكون رايح لمكان معين وراه باغي صور محترفه في المكان هذاك، اذا انت تروح معاه تصوروا برك، هذيك هي خدمتك. راني جايه انا هذا نحكي لكم، انا نعطي لكم يعني تيبس اللي تقدر تسافروا بهم بعض برك، بصح دوك نجي نحكي لكم انا تجربتي الخاصه والبلايص اللي رحت ليهم. الحاجه السادسه هي انك تروح في برامج تبادل ثقافي، مثلا كيما مع ايساك. ايساك هي ماشي مؤسسه، هي منظمه تاع تبادل ثقافي، يعني تروح انت لبلاد معينه، مثلا تقري التصوير ولا تقري اللغه الانجليزيه ولا دير اي حاجه، المهم تتطوع في هذيك البلاد، وهما بالمقابل يعطوا لك ثم السكن باطل ويوفروا لك حوايج كيما هكا. نخلي لكم الرابط تاع ايساك في الديسكريبشن بوكس، تدخلوا تلقاو بزاف اوبورتونيتيز ثما. السابعه وهي انك مثلا كاين اوتيل سيدي فتح جديد في مكان معين، تروح تصور لهم بوبليسيتي لهذاك الاوتيل، وبالمقابل تروح تقعد غراتويتمون فيه وما يخلصوا لك الفواياج تاعك وسي. الا كنت هذاك وين بديت كابل ما يخلصوكش، يخلصوا لك برك هذا الصوالح، والا كنت واحد محترف هكا ويزيدوا يخلصوك من الفوق بيان سور. ودوك نبداو مع تجربتي الخاصه وين رحت. اول حاجه هي تونس. تونس رحت لها العام اللي فات كيما هذا الوقت، كانت في اواخر جوان. رحت كيفاش رحت مع انفلونسر، رحت مع اون انفلونسوز، كانت كانت رايحه شغل فواياج اورغانيزي مع لي زابوني تاعها. رحت صورت لها لي فيديو لي فوتو في تونس، وهي خلصت لي الفواياج، هي خلصت تكاليف الرحله. تكاليف الرحله تاع ترونسبور برك، يعني ما خلصتليش ثم زعما الماكله وصوالح، انا مصروفي ثم كان وحدي. كيما قلت لكم رحت مع انفلونسرز، صورت دي فوتو دي فيديو، هي خلصت تكاليف الرحله اللي كانت وقيله 3 ملايين ونص وقيله، والله ماني شافيه شحال كان لوفر. قعدت ثم 7 ايام سمانه وانا ثم. وشحال صرفت مصروف تاعي؟ ديت معايا 100 اورو اللي هي ليكيفالون تاع 1,400,000 بالك ذاك الوقت. صرفتها مع مصروفي انا اللي ماكله وشريت صوالح ودرت لي زاكتيفيتي كيما جون باراشوت وهذوك صوالح، وكنت قادره ما نصرفهمش هذوك سانسيرمون شغل زياده هكا وصاي، باسكو كل حاجه انكلي في لوتيل. سما هي خلصت الفواياج ولوتيل داخل معاه ثاني، تسمى ثاني كان معاه.
نفتح باص واحد اخر برك، ماشي معناتها يخلصوا لك غير الفواياج ومن بعد كي توصل تما تبات وين جات. نو، الفواياج وليبيرجمون، الفواياج ولوتيل ولا البلاصه اللي راح تقعد فيها ثاني تكون على هذا الانسان. هذه وحده رحت صورت وفقط، يعني خلصوا لي الفواياج باش نروح نصور، يعني 0 دينار ما حطيته في الفواياج ابار هذيك 100 اورو اللي انا بغيت صرفتها يعني زياده. بينما راحش تروحوا ما تدوا معكم والو سي جامي الدنيا واحد يمرض واحد راكم تعرفوا. المكان الثاني والبلد الثاني اللي رحت ليه هو مصر، ورحت ليه العام اللي فات في جويليا، شهر جويليا، وصورت ثم اون كوليكسيون تاع لي فيتمون. ما روحش على جالها، ما روحش سبيسيالمون على جالها ولا هي خلصت لي فواياج ولا مي رحت وصورت ثم اغتنمت الفرصه. كانت واحده عندها اون كوليكسيون دو فيتمون، صورت لها اللبسه تاعها. قعدت ثم 20 يوم. رحت بالطياره وجيت بالطياره بيان سور مصر. تونس رحت نسيت ما قلت لكم، تونس رحت بالطياره لعنابه، درت شغل اسكال في عنابه، ومن من عنابه دخلت بالبيس معاهم لتونس، وفي الروتور رجعنا بالبيس. اذا مصر قلت لكم صورت اون كوليكسيون دو فيتمون ثما، وشفت بزاف بلايص. رحت لشرم الشيخ، رحت للساحل الشمالي، رحت العين السخنه، رحت الاسكندريه، وانا كنت قاعده في القاهره. نجو دروك الاماكن اللي داخل الجزائر. المكان الثالث اللي هو واد سوف. واد سوف الصحراء، انا في حياتي ما رحت للصحراء، كنت متمنيه نروح لها. جات لوكازيون العام اللي فات كيما هذا الوقت سوا رحت لواد سوف. رحت باش نصور ان ايفينمون تاع تنميه بشريه. رحت مع وحده كوتش تاع تنميه بشريه وكامل. رحت معها من الجي، لو كان فيش الميريك لوكس في الجي، رحت معها من الجي لواد سوف. رحنا بالطياره، صورنا ليفينمون، قعدنا 3 جور صورنا ليفينمون وحوسنا في واد سوف وكامل. شفنا بلايص، بداونا كلينا الدوباره، تحيه لواد سوف كاع ناس الصحراء، وعاودنا رجعنا كيف بالطياره. وفوالا كنا 3 جور ما صرفت فيها والو 0 دينار، بيسك كنا في بلاصه وين كاين كلش وما كان حتى حاجه تشريها، واصلا ما خلاونا نشرو والو. ناس الصحراء الكرم تاعهم ما تامنوش كيفاه، وما قعدناش بزاف، لكم قعدنا 3 جور برك. المكان الرابع اللي رحت ليه والفواياج تاعو خالص كان وهران رحت ليه في اكتوبر، رحت ليها ايجاز في اكتوبر. رحت باش نصور كوليكسيون تاع لي فيتمون كيف رحت بالطياره ورجعت بالطاكسي. رحت قعدت نهار برك ما رحت صورت، ومن بعد حوست في وهران، ومن بعد غدوه من داك الصباح عاودت رجعت. وهران سي لا بروميير فوا اللي نشوفها، عجبتني بزاف. وكي كملت الخدمه رحت بروفيتيت، رحت شفت قلت لكم شحال بلاصه اللي هواري، فرون مير، العقيد، سونتر فيل. المهم رحت شحال بلاصه برك ما قدرتش نروح لسانتا كروز بيسك كان راح الحال. المكان الخامس اللي رحت ليه غراتويتمون اوسي هو جيجل. بون باش برك تعرفوا انا مشلف، وهاد الاماكن رحت ليهم من الجي بيسك نقرا في الجي، سما كنت من الجي وهران، الجي جيجل، الجي واد سوف، الجي تونس، الجي مصر، فهمتوا؟ جيجل رحت مع اون انفلونسوز اوسي، رانيا صاحبتي اللي نوجه لها تحيه. رحت معها، رحنا بالطياره كيف وعدنا ولينا بالطياره. كان عندنا ثم سورتي في جيجل، خرجنا لواحد الغابه بلاصه نسيت واسمها جايه اي ثينك في الحدود تاع الصيف ولا جايه للصيف ولا. قعدت 3 جور في جيجل وفوتناها فريمون هايله، بزاف شابه. سيتي لا بروميير فوا نروح لجيجل وعجبتني كراف، وكل حاجه كانت خالصه. ما خلصت لا طياره اصلا، هذا هو الموضوع تاع الفيديو تاع اليوم، ماشي لازم نقول لكم. وفي النهار الاول قعدنا في لا ميزون جايه على شط البحر، ومن بعد نهار دوزيام رحنا لوتيل هذاك ثاني بزاف شباب وكان على شط البحر اوسي. المكان السادس اللي رحت ليه بدون تكاليف ايضا هو بجايه. كنا رحنا نصوروا في فيفري لا فان جونفي نورمال. صورنا الفيديو كليب تاع سويلة بالشهاب، اخر فيديو كليب خرج. كنت مع لا بو دو برودكسيون اللي نخدم معاهم احيانا، واللي هي ساد جو، سما الفواياج كان عليهم. كنا في موقع التصوير ثم كان عباره عن غابه وكامل، كنا شويه ايزولي على بجايه لا فيل، بصح كنا في بلاصه فريمون جور واو. ندير لكم هنايا دي فوتوسي وتكاليس كواليس شويه من مكان التصوير. الدور تاعي ثم كان اني نصور الكواليس ولا الميكينغ اوف، صورت كواليس تاع الكليب تاع الامبيونس اللي كانت تاع كلش ثم. قعدت 2 جور ثم، ورحت بالتاكسي وعاودت وليت بالتاكسي اوسي، بصح ما وليتش لالجي، رحت ديريكتومون قسنطينه اللي هي ديستيناسيون 7 اللي نقول لكم عليها. هاد الاماكن اللي نقول لكم عليهم كما قلت لكم الفواياج والمبيت
اون بليس دو سا الماكله. تسمى هاد البلايص اللي قلت لكم عليهم كامل، هاد لي 3 الفواياج والمبيت والماكله كاع كانوا على البنادم اللي جابك ولا البنادم اللي رحت عليه اللي رحت معاه بلوتو. المكان السابع اللي رحت ليه وسي بلا اي تكاليف هو قسنطينه. قسنطينه كنت مع اون انفلونسوز واللي هي صاحبتي وسي بشرى ذا جود وايف. رحنا كان عندنا ايفينمون، كان عندها هي بلوتو ايفينمون، انا رحت معاها قعدت ثما 2 جور. نهار وصلنا في الليل شغل الصباح، ومن بعد هذيك لا جورني رحنا حوسنا كامل في قسنطينه، شفنا كامل هذوك اسمهم الجسور المعلقه في 7 كامل رحنا ليهم، وتعشينا وكلش وشغل شفنا كامل قسنطينه لافيل. وغدوه من ذاك هي بقات مامي انا كان لازم نرجع. عاودت رجعت رحت لالجي باش برك تكونوا عارفين ماشي كامل خلصت عليهم، ماشي كامل خلصت على الخدمه تاعهم. كاين اللي الفواياج تاعهم كان خالص، من الخدمه كانت كولابوراسيون ما كانت معطل، باش تعرفوا باللي لازم نديروا شي تضحيات في سبيل حوايج واحد اخرين. سيرتو يكون واحد مبتدئ ولا هذا وين بدا ولا ما عندوش قاعده كبيره تاع ناس اللي تعرفوا ولا مازال مشي سيغ ما خدمته، عادي تنازل على شويه صوالح في سبيل اشياء واحده اخرى اللي تبغيها، مثلا كيما الفواياج. زعما دوكا ني واجده عيطوا لي من المروك يقولوا لي روحي صوري لنا عرس نورمال، راني واجده ما نخلصش عليهم، برك خلص لي الفواياج نجي ونصور لك افيك بليزير. ليسونسيال نشوف بلاد جديده ونشوف منطقه جديده. هادو ماهمش كل يوم، هاد لي سوكازيون ماهمش يجوا كل يوم، سما الواحد يبروفيتي منهم واي نوت. هادو كانوا الاماكن البعاد بالنسبه ليا فقط. بصح كاين اماكن اللي قراب هنا ما ينحسبوش فواياج عادي، زعما تي بازا بليده الجيش لف عين الدفله غيليزان، هادو المحيطين اللي قراب ليا هادو عادي ما نذكرهمش. يعني دروك نجول اهم ملاحظه نقولها لكم، وهي هاد الاماكن ولا اي بلاصه يخلصوا لكم ليها فواياج باش تروحوا تصوروا، تفكروا بليكم رايحين تصوروا. الحاجه الاولى والمهمه والاولويه تاعكم الاولى هي خدمتك مهما كانت، ماشي غير تصوير ولا فيديو ولا ديزاين ولا اي حاجه. تكمل خدمتك روح حوس كيما كنت ندير انا. كي نكمل خدمتي مع هذاك الكلاينت ثم نروح نهمل، ما يحوسش عليا كاع، نحوس ندير كيما نبغي، بصح كي نكمل خدمتي ونتقنها بيان كون يفو. الحاجه الثانيه انه ما راحش تفواياجوا خفوفي هكا صاي، راح يكون عندكم جير لايك يكون عند الساكاج تاعكم معمر بالماتريال، والماتريال تاع الفوتوغرافي ثقيل، سما راح يصعب عليكم شويه. هذه ديريها في بالكم في بالكم، سورتو الا كيما كنت مثلا في تونس كنا ممكن نروحوا لبلايص واحد اخرين الفواياج ونبعدوا بالبيوس هذاك، كان لازم نرفدهم كامل بالساك تاع لايك ساك دو بلاج ومنا والخفيف وكاع، وانايا محمله ساك هادو تاع الماتريال راح يساعدوا شويه، بصح معليش الواحد ما يديش كلش. دوك بالك تبداو تسقسوني تقولوا لي لبنى كيفاه حنا حتى نديروا هكا، كيفاه نجيبوا هاد لي زوكازيون هاد لي opportunities. نقول لكم you should target this kind of people. نتوما الا عندك كليون باغ اكزومبل بعيد ولا ما تقولوش لا لا، الا بعث لك واحد من البعيد ما تقولوش لا لا، ما تقولوش اني بعيد ومنا سياس، ومن بعد نيغوسي يور تيرمز الشروط تاعك وكامل. ولا انت بعث الناس هذو اللي بعد قال لي واش نصور لك ليفينمون تاع كذا وكذا، جوست نتايا يو فاند ماي تريب، جو ماي تريب تكون كامل تكون عليك. حاجه واحده اخرى اللي تكون لايك يو شود بي كيرفول، سورتو تكونوا في بلاصه ما تعرفوهاش، اللي تكونوا شويه حالين عينيكم بيسك كون في بلاصه ما تعرفوهاش، سورتو البنات. I know it seems fun وكامل، بصح you have to be careful. وباش تلقاو فرص بزاف تاعتكم باش تفواياجيو باطل ماشي غير as photographers، تدخلوا المواقع. كاين مواقع بزاف منها فرصه.com، موقع فرصه، موقع مرجع، اوباما فاونديشن، ايساك. كيما قلت لكم راح نخلي لكم كامل في الديسكريبشن بوكس لي ليان تاعهم، تدخلوا شوفوا تلقاو الاف الفرص اللي تقدر تعاونكم، ماشي كمصورين فقط ولكن تلقاو بمختلف المجالات والمهن ثما ومجالات التطوع يعني ما لا نهايه. And at the end نقول لكم it's okay to work for free sometimes. It's okay to not being paid for example in the first times، وماشي غير in the first times even like later. كانت هذه الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم. حكيت لكم my experience with traveling for free as a photographer. Don't forget to subscribe وفعلوا زر الجرس. هذاك زر الجرس اللي تحت منه ولا منه anyway. المهم لا بغيتو زعما ما بغيتوش ماما and like my video. Ciao.